حبة من حبوب ترامادول يستقبلها شخص. الآن احنا موعدينه الآن بيكون موجود الآن إن شاء الله بإذن الله، يتم القبض عليه. الآن بنتجه له. ايوه ابدي المرة ورايا. تم بحمد الله خلال هذا اليوم القبض على أحد الأشخاص من الجنسية العربية مثلا. خليه يهدى مقابل. شوف مقابل الوجه. مقابل في الوجهية. هو اللي أنا هنا خليه تاني بس الرجل اللي يجي اليمين تفهم. يلا تعال. يلا. روح. خلاص تمام 100%. مرة 100%. تمام. لكمية من حبوب الترامادول وقدرها 600 حبة قادمة من الفلبين، وسوف يتم استكمال الإجراءات. تم التنسيق على قضية مع أحد الأشخاص من الجنسية العربية للشراء منه كيلو شبو. تم الاتفاق على موقع الآن الاستلام. طبعا يعني يمكن يجي يطلع يعني يمكن يسلمني مع الأستاذ. تمام؟ اي نعم. الإشارة إذا استلمت واضح. يمكن ما يجيبها معاه، يمكن يخليها ويجي يشوف فلوس يروح. خلاص احنا نعتمد على الله ثم عليك في انك تدينا الاشاره. بعد الله ان شاء الله باذن الله. حضر الشخص وصل، نشوف اذا تلفت وحذر. اراميها في مكان، هذه من الاساليب اللي يستخدمونها. الشبو وهي حوالي 3 كيلو، وتم العثور على مبلغ مالي وقدره 14,500 وميزان وأكياس بها مادة الشبو معدة للترويج ومكبس، وسوف يتم اتخاذ الإجراءات لاستكمال باقي الإجراءات.